بيولوجي فضاء جوي. 20 عاما من التفاني المطلق. أخيرا صممت أقوى طائرة مقاتلة في تاريخ البشرية. لقد أثمرت جهودي وتضحياتي الدؤوبة. ما الذي يحدث هنا؟ أتوسل إليك حقا. لا تسلب حياتي، أرجوك. أتوسل إليك، لا تقتلني. ما الذي يحدث هنا حقا؟ هذا مستحيل تماما. لا شيء من هذا منطقي على الإطلاق. لا بد أنني أهلس مرة أخرى بسبب التجربة. تنطلق وبر بارد حاد في البداية، ثم يندفع الرمح للأمام كالتنين. شيوجيا، أسألك، هل أنت بخير حقا؟ يبدو أنك مرتبك للغاية مما يحدث. يا إلهي، انظر، هذا هو الجنرال المنتصر دائما. لقد سافرت عبر الزمن بطريقة ما إلى الأيام الأخيرة من سلالة وو. يا لها من حقبة فوضوية ومضطربة بشكل لا يصدق. لياو، عرفي بنفسك. أرفض قتل محارب مجهول الهوية. أنا لي تشون، قائد كتيبة هوبين الإمبراطورية. حقا. عودي إلى ليتي وأوصلي هذه الرسالة. اخترت أن أبقي على حياتك البائسة اليوم، لكن إن تجرأت على الوقوف في طريقي مجددا، أعدك أنني سأنهي حياتك. الفيلم. يجب أن نلحق بهم الآن. اتبعيني. انعطفي من هنا. بصوت نيا. وجدت هذا. The film was translated and narrated by M Media. ما زال المفتاح معي، لذا لا أستطيع حمايتك إلا حتى هذه اللحظة. يجب أن تذهبي الآن. اللعنة. في هذه الأوقات العصيبة التي مزقتها الحرب، كيف يفترض بي أن أنجو وحدي؟ لا، يجب أن أجد طريقة للبقاء معه. انتظر، أيها الجنرال جيو، لقد تمكنت من شق طريقك داخل وخارج جيش ليي الذي يبلغ قوامه 1,000,000 جنديا، فلماذا لا تبذل جهدا إضافيا؟ أيها الجنرال، أكمل ما بدأته وساعدني على الوصول إلى بر الأمان. مهلا، أخبرني، كيف استطعت معرفة كل هذا عني حتى الآن؟ أيها الجنرال، لن أحاول إخفاء الحقيقة عنك. أعلم تماما أن الطفل الذي تحمله بحنان على صدرك هو ابن ليو. لولا أن الإمبراطورة ليو بدت مؤهلة لإلقاء أوراق التنجيم المقدسة في وقت سابق من هذا اليوم، أخشى حقا أن طرقنا ما كانت لتتقاطع أبدا. أيها الجنرال، أنا مجرد عراف بسيط من الريف، لا أملك سوى فهم متواضع لفنون التنجيم والعرافة القديمة. أيها الجنرال، أعرف طريقة سرية للهروب. إذا أخذتني معك فسأرشدك مباشرة إلى الجنرال دال. أحضرهم وفتش المنزل. أيها الجنرال، لا تتردد الآن. لم يعد لدينا أي وقت للتحرك. الجنرال جونغ. أيها الجنرال جونغ، إذا أنت هنا في النهاية. أيها الجنرال، خذ السيد الشاب وانطلق. سأؤمن المؤخرة. حسنا، هيا بنا ننطلق الآن. لقد فشل آيك في تنفيذ أمرك الإمبراطوري ولم يتمكن من إعادة الإمبراطورة. أنتظر عقابك يا صاحب الجلالة. أرى الجنرال هنا. أيها الجنرال شيو، تفضل بالوقوف. إنه الحكيم. بسبب أفعال ابني، كاد الجنرال إشياو أن يفقد حياته.
حقا جنرال أسطوري ذائع الصيت عبر العصور. أيها الجنرال شيو، أسألك، من هذا الشخص الواقف خلفك مباشرة؟ يا صاحب الجلالة، إن بصيرة هذا الشخص خارقة، لولا مساعدته لما تمكنت من النجاة من مأزق وإنقاذ السيد الشاب. يا صاحب الجلالة، أنا مو تشينغلان من عامة الشعب، مجرد ممارس متواضع أعيش في الجبال. مو تشينغلان، سيد مو، بما أن مملكة وو العظيمة بحاجة ماسة إلى المواهب، فإن انضمامك إلينا سيمكنها بالتأكيد من توحيد المملكة. سيد جانغ، أود أن أطلب منك التفضل بمرافقتي عندما... نعم، بالطبع، لن يكون ذلك مشكلة بالنسبة لي على الإطلاق. الحكيم يستعد للمغادرة الآن. The film was تحياتي أيها translated الحكيم، and ركبة narrated by المسؤول، M لماذا لا Media. تشرف على العمل في مكتب التصنيع العسكري؟ ما الذي أتى بك إلى هنا؟ خادمك المحترم. الترسانة العسكرية، إنه من أجل وو العظيم، وبالأخص من أجل سلامتك يا جلالة الملك. في هذه الحالة، أيها الوزير نون، ما معنى كلامك؟ جلالة الملك، ألا تجد الأمر غريبا؟ لقد أرسلت جيم لإنقاذ الإمبراطورة والسيد الشاب، ومع ذلك لم تعد الإمبراطورة بعد، بينما تمكن جوك بطريقة ما من اختراق حصار 800 ألف جندي من قوات جيش التحرير الوطني. علاوة على ذلك، اختفى الجنرال جانغ الذي أرسل لتعزيزه دون أثر، مصيره مجهول. لابد أن هناك دافعا خفيا وراء ذلك. أنا وأنت فقط. شيء أصمت. في ذلك الوقت بعت أنا وأختي ممتلكات عائلتنا لمساعدة الإمبراطور في تأسيس هذه القضية العظيمة. الآن هلكت أختي في أرض غريبة، ومع ذلك ما زلت سالما. أتوسل إلى الإمبراطور أن يمنحني تفسيرا. يا جلالة الملك، لقد أنقذت السيد الشاب والإمبراطورة كما أمرت. خشيت الإمبراطورة أن تكون عبئا، فألقت بنفسها في البئر. اضطررت للقتال للخروج مع السيد الشاب. لولا تدخل الجنرال جونغري الذي أوقف المطاردين، لما تمكنت من إعادته سالما. الإمبراطورة ماتت، والجنرال جونغ لم يعد بعد. يمكنك اختلاق ما تشاء من الأكاذيب. في رأيي، لقد أنشقت بالفعل وانضممت إلى جيش ليو، وكانت حياة الإمبراطورة والجنرال جونغ ثمن خيانتك. أما هذا الشخص فأصوله مجهولة. أظن أنه جاسوس من لياو. أيها الجنرال جو، يجب أن نسألك هذا السؤال: هل كل ما أخبرنا به يي هونغ اليوم هو الحقيقة كاملة؟ لدي تقرير يا سيدي. لقد عاد جيم ومعه كاهن من تيش. جانغ محاصر من قبل جيش ليو، ومصيره محتوم. يبدو أن القدر يبتسم لي اليوم. جيم، يمكنك أن تجلس وتسترخي وتستعد لنهايتك المحتومة. حسناً، أيها الخائن الأحمق، لقد طفح الكيل بك. لقد خاض جنرالنا جو المعركة وحيدا، يقتحم ويتراجع 7 مرات، ويشق طريقه عبر الحصار، كل ذلك فقط لإعادة السيد الشاب. والآن وقد عاد السيد الشاب، عليه أن يتحمل هراءك. يا صاحب الجلالة، لقد تواطأ مع العدو وخان بلادنا. لقد تآمر مع جواسيس ليو، عازما على تدمير مملكة وو العظيمة. أتوسل إليك يا صاحب الجلالة أن تصدر مرسوما بإعدام هذا الخائن فورا. أتوسل إليك يا صاحب الجلالة أن تعدم الخائن. أسألك الآن، هل تعترف بالذنب؟ الفيلم كان حقيقيا. لقد فشلت في إنقاذ الإمبراطورة وأنا على استعداد لقبول العقاب، لكن ليس لدي أي نية للخيانة. أيها الجنرال جيو، أنت جاد أكثر من اللازم. نينبين، ألم تقل إن الجنرال جانغ قد سقط في المعركة؟ أراهن معك، في غضون نصف ساعة سيعود الجنرال جانغ. يا صاحب الجلالة، لقد وصلني نبأ سقوط الجنرال جانغ على خط المواجهة. يدعي أنه سيعود فورا، لكنني أعتقد أنه يماطل فقط. أنتظر حكمكم يا صاحب الجلالة. أنتظر قراركم النهائي. لقد عاملتكم كأخ لي، وأوكلت إليكم مسؤولية عظيمة. كيف تجرؤون على التحدث إلي بهذه الوقاحة وقلة الاحترام؟ الله يرى هؤلاء الحمقى البائسين فورا. أبعدهم عن ناظري، وشاهد رؤوسهم تفصل عن أجسادهم في الحال. الله، انتظر لحظة. أخي الكبير، لقد عدت. أخي الثالث، هل يمكنك أن تشرح لي ما الذي يحدث بحق السماء؟ أيها الجنرال زياو، خذ السيد الشاب وانطلق، سأؤمن المؤخرة. أيها الجنرال جانغ، لدي يوجي الذي يستطيع صد العدو. أيها الجنرال، هل لي أن أسأل من هذا الشخص؟ أيها الجنرال جانغ، هذا الرجل كفؤ حقا، هو من أحضرني إلى هنا شخصيا لأجدك. أيها الجنرال جياو، أعرني سيف تشينغ فونغي الذي ذكرته للتو. سقط الجنرال. صوتك كجرس مدون. عندما يلحق بنا جيش ليو، يكفي أن تطلق زئيرا مدويا عند رأس الجسر لصدهم. حسنا. جدك هنا. من يجرؤ على تحدي؟ من يجرؤ على تحدي؟ نريدك أنت.
لقد أمر الملك بالانسحاب الكامل. أدين بالشكر للجنرال جو والسيد مو لمساعدتهما لي في صد قوات العدو. يا للعجب، بمجرد عودتي من الخطوط الأمامية يحاول أحدهم زرع الفتنة بيننا نحن الإخوة. أيها الجنرال جانغ، إنه سوء فهم. لا بد أن التقارير الواردة من الجبهة كانت خاطئة، وهذا ما دفعني إلى اتهام الجنرال جيم زورا، وهو ما روته وسائل الإعلام. أضف إلى ذلك، انظر إلى ملابس هذا الشخص الغريبة، إنها مثيرة للريبة حقا. لا يسعك إلا أن تشعر بالحذر منه. إذا هذه هي اللعبة التي كنت تلعبها أيها الوغد. أنت تستحق سمعتك كخائن حقير جبان. يا جلالة الملك، لقد لفق هذا الرجل التهمة لمسؤول مخلص. أقترح عليك قطع رأس هذا اللورد مو البريء فورا. هذا لن يجدي نفعا. يا لورد مو، مع جيوشنا في حالة حرب، نحن في أمس الحاجة إلى الكفاءة. وضعنا العسكري حرج، وما زلنا نعتمد على اللورد ني في تسليحنا. اللورد يريد هذا الصوت. أليس الأمر مجرد مسألة صنع أسلحة؟ لأكون صريحا، هذا بالضبط ما كنت أفعله. يا جلالة الملك، لدي جهاز يمكنه الطيران لمسافة 1000 ميل دون أن يسقط. إنه بحجم صخرة ويمتلك قوة لا مثيل لها. إذا كانت جلالة الملك تثق بي، فلماذا لا تعينني مسؤولا عن مكتب التصنيع العسكري؟ مع مرور الوقت أعدك بتقديم سلاح مذهل حقا. هراء، لقد خدمت في مستودع الأسلحة لسنوات عديدة ولم أسمع بمثل هذا الشيء قط. يا جلالة الملك، إنه ليس سوى دجال لا يعرف سوى التباهي. هذا هو عدم كفاءتك اللعينة. ليس الأمر مستحيلا. هل يمكنك تكرار ما قلته؟ إن لم تخن الذاكرة، عندما كانت حرب المدن العشر تلوح في الأفق في تيشان غوانغانغ، مر شيء ما فوقنا. كانت تلك الريشة البيضاء. لا بد أن هذه بوابة المدينة. علي الإسراع في بناء طائرة لأطير عبرها. قد تكون هذه هي طريقي إلى الوطن. وبما أن الأمر كذلك، فأنا أعينك مديرا لمكتب التصنيع العسكري. اعمل مع مينغو وتأكد من إنتاج سلاح الفتاك في أسرع وقت ممكن. جلالتك، ليلة سعيدة. خادمك المتواضع. سيدي، سيكون هذا مقر إقامتك من الآن فصاعدا. أوه. علي أن أقول إن هذا ليس سيئا على الإطلاق. مهلا، أخبرني ما الذي تفعله بالضبط الآن؟ أنا هنا لا أعتني بحمامك يا سيدي. أوه، لا داعي لذلك. أنت دائما تركز على الإقلاع، لكنك لا تفكر أبدا في الهبوط. سأتولى الأمر بنفسي. سيدي، ما هو الإقلاع وما هو الهبوط بالضبط؟ همم، لا أستطيع شرح هذا لك الآن. عليك المغادرة. حسنا، ما هذا؟ البنطال. إذن، ما هذا الصوت؟ من أنت؟ ماذا تريد؟ لا تصدر أصواتا. انظر إلى تلك الطائرة هناك. حسنا، لأكون صريحا معك، لست مقتنعا تماما بهذه النقطة تحديدا. مع ذلك، سأكون ممتنا جدا لو أتيحت لي الفرصة لأشهد ذلك بنفسي. يا إلهي، ما أجمل أن تكون قاتلا. أنت مصاب بجروح بالغة. إلى أين تحاول الذهاب؟ أرجوك دعني أذهب. يجب أن تدعني أذهب. لا تتكلم. ماذا؟ اسمي مينغ، ولديك هذا الهوس اللعين. لن أغرق معك. أخرج من هنا فورا. يا سيد مو، لقد هاجم قاتل للتو، ومع ذلك ما زلت تجد وقتا للاستحمام. لقد شاهد أحدهم القاتل وهو يقتحم غرفتك الخاصة، ومع ذلك ما زلت هنا سالما تماما. لماذا تشك بي إذن؟ كيف لي أن أشك بك يا سيدي مو المحترمة؟ إن تفتيشك مطلوب فقط من أجل سلامتك الشخصية. اسمع يا مينغ، أعلم أن لديك مشكلة معي، لكن هل يمكنك أن تظهر لي بعض الاحترام؟ أنا أستحم. هل يمكنك الانتظار حتى أرتدي ملابسي قبل أن تبدأ البحث؟ لا داعي لذلك يا سيد مو. أكمل حمامك. خذ وقتك. سنفتش بأنفسنا. لا تترك زاوية دون تفتيش. لم أجد. لقد سمعت ما قلته، أليس كذلك؟ الآن اذهب من هنا. يا سيدي مو العزيز، أعتقد أنني سأستأذن. انتظر لحظة. هناك نقطة أخرى لا تزال تثير الشكوك. سولار، لقد كنت تبحث في كل مكان. لقد كنت تقلب الأشياء رأسا على عقب. هل وجدت أيا من هؤلاء القتلة؟ اذهب من هنا الآن. ما الأمر؟ هل تريد الاستحمام معي؟ أنا ميور. لنفعل ذلك في وقت آخر. هيا بنا The film الآن. was translated and narrated by M أوه، Media. يجب أن أتوقف عن النزيف وإلا ستموت.
لقد فقدت الكثير من الدم. اشرب بعض الماء الساخن. لماذا أنقذتني؟ إنقاذ الأرواح ومعالجة الجرحى فضيلة تقليدية للأمة الصينية. أنت مسؤول في سلالة وو، ومع ذلك أنقذتني. قاتل من سلالة ليو. ألم تفكر في العواقب؟ العواقب. لا أهتم بالعواقب. أنا لست من هنا أصلاً. لا أريد حقا أن أجر إلى شجاركم التافه. أنا مدين لك بمعروف كبير. أعدك أنني سأرد لك الجميل حالما تسنح لي الفرصة. اعتني بنفسك. جيدا. أنا حقا عبقري. من حسن حظي أنني انتهيت من بناء هذا في الوقت المناسب. لنرى الآن من يجرؤ على وضع سكين على رقبتي مرة أخرى. مهلا، انتظر. ما الذي تفعله بالضبط؟ يا جلالة الملك، لا داعي للمماطلة. لقد كشفت دليلا على أنك تؤوي قاتلنا خطيرا. ستأتي معي الآن. يا سيدي، لا يجب أن أسأل، ما هو المعنى الحقيقي لكل هذا؟ يا جلالة الملك، لم أفعل شيئا. كنت أتمشى فقط عندما جررت إلى هنا فجأة. يا جلالة الملك، يجب أن أبلغكم أن هذا الرجل جاسوس. كنا نبذل قصارى جهدنا للقبض على القاتل من الهجوم السابق. لم يكتفي بعرقلة جهودنا في كل منعطف، بل آوى الجاني بنشاط. أرجو من جلالتكم التفضل بإصدار حكم حكيم. لحظة، ألم ينجح في الهرب في المرة الماضية؟ اللعنة، يا لها من فوضى عارمة. معالي تحياتي، أيها الحكيم. ما الدليل الذي يمكنك تقديمه؟ جلالتكم، في تلك الليلة رأيت شخصا يتسلق خارج غرفة الجنرال مو من النافذة. كان يتصرف بشكل مريب، فتبعته سرا. لم أكن أعلم ما سيحدث. تفضل، لا تتردد في قول ما في قلبك. بوجود حكيم مثلك هنا، لن أجرؤ بالتأكيد على تجاوز حدودي في هذا الوقت بالذات. من كان ليظن أن هذا الشخص ركض إلى زاوية وتسلق الجدار وترك هذا وراءه؟ المادة المستخدمة في هذا الشيء هي الغراب الذهبي، وهو معدن فريد من نوعه خاص بسلالة ليو. يقال إنه لم يصدر قط، لذا يستحيل على أي أمة أخرى أن تكون قد صنعته. اللعنة، لقد أرعبتني حقا. اتضح أنه لم يقبض عليه في الواقع بعد كل ذلك. إنه يحاول فقط القيام بعملية احتيال. يا سيد مو، هل تؤوي قاتلا حقا؟ إنه أنا بالفعل. من يجرؤ على اغتيال أخي؟ غوان فيغا الذي بقي في مارشال آمنا. مرحبا أخي، لقد عدت أخيرا إلى المنزل. من الجيد أنك عدت أخي الثاني. من الجيد أنك عدت. يا سيد غوان، يجب أن أقول إن الأمر كان يستحق كل عناء السفر عبر الزمن لمجرد رؤيتك. الجنرال غوان رجل ذو نزاهة لا تتزعزع. لماذا لا ندعه يكون الحكم النهائي؟ بعد كل شيء، لطالما كان غوان يو يكن أعلى درجات الاحترام لإمبراطورنا مو تشينغلان. أؤكد لك أن وقتك قد نفيد. أيها الجنرال غوان، لا بد أنك تعلم أن هذا الشخص جاسوس خائن من آل ليو، بل إنه تواطأ مع قتلة لا يرحمون في محاولة دنيئة لاغتيال الإمبراطور. الأدلة الآن قاطعة. أيها الجنرال غوان، أرجوك تحركوا فورا لتخليص شعبنا من هذه الآفة الرهيبة. سأقول لك يا أخي. تمهل. أنبطح يا جنرال غوان، لقد تعرضت لظلم فادح وفظيع حقا. أنا على دراية تامة بولائك الأسطوري والثابت للإمبراطور، لكنني أتوسل إليك بتواضع أن تتخلى عن واجباتك للحظة وتستمع إلى حقيقة وضعي. لديك بالتأكيد جرأة كبيرة للوقوف أمامي هكذا. حسنا، إذن أنا غوان مستعد للاستماع إلى أي شيء ستقوله لي اليوم. أيها اللورد لي، أنا أستمع إليك. أقسم أنني لن ألحق الأذى برجل بريء أبدا، ولن أسمح لشرير خبيث بالإفلات من العقاب الذي يستحقه. إذا اتضح أنه يضمر نوايا شريرة حقا، فسأعدمه هنا في الحال. أيها الجنرال، أخبرني، إن كنت قد شهدت ذلك بالفعل حينها، فلماذا اخترت الصمت؟ لماذا تخرج دبوس الشعر المكسور هذا في هذه الساعة المتأخرة لمجرد توجيه اتهام لي؟ كنت متوترا في ذلك الوقت. إذن كنت متوترا بوضوح، ومع ذلك تجرأت على التقاط دبوس الشعر هذا. زعمت أنه صنع في البيت الذهبي لسلالة ليو، على الرغم من أنه لا يمكن لأحد من الحاضرين أن يؤكد ذلك. ما الذي جعلك متأكدا إلى هذا الحد؟ أنا أعتمد على ما يقال. هذا ما يقوله جميع الباعة المتجولين في الخارج. أوه، إنه مجرد كلام يقال، مما يعني أنك لم تشهد ذلك بنفسك. كيف تجرؤ على أن تكون متأكدا إلى هذا الحد من شيء لم تره قط؟ يا جلالة الملك، من المؤكد أن هذه المرأة تتصرف بأوامر من شخص ما بهدف وحيد هو تقويض معنويات جيشنا. أناشد جلالة الملك أن تتبين الحقيقة.
يا لك من امرأة وقحة وجريئة، كادت أن تتسببي في ظلم شخص بريء وما زالت تجرؤ على استفزازي. يا جلالة الملك، هذه المرأة شريرة حقا، أتوسل إليك أن تأمر بضربها حتى الموت. حسنا، اسحبها بعيدا بسرعة، اسحبها بعيدا. يا جلالة الملك، أنا بريء، أنا بريء. انتظر يا سيدي، سيكون من المؤسف حقا إنهاء حياتها بهذه الطريقة المفاجئة والمهدرة. لماذا لا تفكر في تسليمها لي بدلا من ذلك؟ هذه الفتاة متمردة بطبيعتها، ومن النادر حقا أن يظهر لها اللورد مول هذا القدر من اللطف. حسنا، انتصر بالفضيلة، انتصر بالفضيلة. هذا كل شيء الآن، يمكنك الانصراف. يا سيد مايا، هل هناك شيء The تود film was قوله لنا في translated هذا الوقت؟ and narrated by يا M سيد Media. مو، كل هذا خطأ لأني استمعت إلى هذه الافتراءات عن الأشرار وكدت أظلمك، ومع ذلك أرجو أن تأخذ حماسي لحماية الملك بعين الاعتبار ولا تحملني مسؤولية كبيرة. كان هذا كله سوء فهم، آمل ألا يحمل أي منكما ضغينة، كل شيء من أجل السلام العظيم. جلالتكم حكيم، فأنا هو في النهاية. لطالما أملنا أن تكونوا يا لورد مور ملمين بالكتب الخمسة الكلاسيكية، وبما أن اليوم هو اجتماع البلاط، هل لي أن أسألكم عن رأيكم في الوضع الراهن للإمبراطورية؟ هل يعقل أن يكون القدر قد قدر لي أن أسير مجرى التاريخ؟ جلالتكم، العالم اليوم مقسم إلى 3 أقسام. الليوهم الأكثر ازدهارا وقوة، يملكون مليون جندي وعددا لا يحصى من الجنرالات وثروة طائلة. أما تشيسان في جانغدونغ فهي تعيد بناء نفسها من تحت الأنقاض، تماما كما فعلت مملكته العظيمة. نظرا لقوتهم يستطيع الليو سحق أي منا دون عناء، ومع وصول قوات الليو إلى حدودنا أعتقد أن أفضل مسار لنا هو التوحد ضد العدو المشترك. جلالتكم، يجب أن ننضم إلى جيش فولونغ لصد غزاة ليو دون تأخير. يا له من أمر مضحك، لو كان شونغ بهذه السهولة في كسبه، فلماذا نحن هنا أصلا؟ أيها الحكيم، أرجوك لا تنخدع بهذا الرجل بسهولة. أصر على قدرته على صنع أسلحة خارقة القوة، لكن الآن لا أثر لها في أي مكان. في رأيي الصريح هو ليس إلا محتالا عاديا. أنت من يتصرف بغير منطق. أجل، المعدات العسكرية معقدة بما فيه الكفاية. لماذا تثير هذا الموضوع الآن؟ أيها الجنرال شياو أصر على أن تتوقف عن هذا التحيز الفاضح. أنت في الخطوط الأمامية، وجيش العظيم يؤمن لك كل طعامك ومؤنك. إذا لم نتمكن من إنتاج أي شيء ذي قيمة الآن، أخشى أن يحبط ذلك معنويات جنودنا البواسل بشدة. يا صاحب الجلالة، خادمك المخلص، كنت على وشك تقديم هذه الهدية لك. ما هذا؟ يا جلالة الملك، هذا الشيء يسمى مسدسا، يمكنه أن يصيب العدو برأس من مسافة 100 لا 1000 خطوة. هيا يا سيد مو، كفى خرافات. مدى القوس والنشاب حوالي 150 خطوة فقط، وهذا ما هو مسدس. بالنسبة لي إنها ليست سوى لعبة أطفال. أوه، إذا أنت حقا لا تصدق ما أقوله لك يا سيد مير. سيد ماي، إن سمحت لي بالسؤال، ما مدى قوة هذا الشيء تحديدا؟ جيد جدا، جيد جدا بالفعل. يا جلالتك، لقد صنع هذا خصيصا لك. به لن تخشى القتلة بعد الآن. ها هو. The film was translated and narrated by M Media. حسنا، يا جلالتك، سيد ورجل ذو موهبة إلهية حقا. لقد راودتني مثل هذه الأفكار في أحلامي من قبل، ولكن فقط فيما يتعلق بتحسين الأقواس، ولكن الآن يبدو أنني قد تفوقت عليك. أشعر بالتواضع. أنت تعتمد كليا على ذكائك الحاد، أنا مجرد باحث. أنت من يثير الإعجاب حقا. إذا كان ما تقوله صحيحا يا سيدي، فسيكون العظيم لا يقهر حقا. يا جلالتك، بينما أحترم عزيمتك، فإن حديث سيد مو عن سفينة ضخمة مثل كان قادرة على الطيران لمسافة 1000 ميل ليس فقط أمرا لم يسمع به من قبل، بل إن كمية الأدمانتين المطلوبة هائلة، سيكون ذلك عبئا ثقيلا على شعبنا وخزائننا. أرجو من جلالتكم إعادة النظر. يا إلهي،
متى اقترحت أن يكون الحكيم العظيم هو من سيقدم هذا الفاجر المقدس؟ يا جلالتكم، يجب أن يقدم هذا الفاجر تشايسون من سلالة لياو. علاوة على ذلك، يا جلالتكم، لقد أخذت على عاتقي إعداد مفاجأة خاصة لكم. أرجو منكم التفضل بمرافقتي. يا إلهي، أيها الحكيم، تفضل بإلقاء نظرة. معالي الوزير، هل يمكنك شرح ما هذا؟ أيها الحكيم، أرجو منك الانتظار لحظة. حسناً، أيها الحكيم، انظر هنا. هذه هي المفاجأة الخاصة جدا التي عملت بجد لإعدادها خصيصا لك. أيها الحكيم، ألقي نظرة جيدة على هذا. هذه هي الطائرة الرائعة التي كنت أخبركم عنها في وقت سابق اليوم. أتذكرون؟ هذه هي الطائرة التي ذكرتموها والتي تستطيع التحليق عاليا في السماء. في الواقع، هذا مجرد اختبار أولي. مع مرور الوقت الكافي، سيتمكن خادمك المتواضع من بناء آلات حرب أشد فتكا. حسنا، لقد فهمت الآن. مع أحدث أبحاثي، سنبذل قصارى جهدنا في كل مكان. يا له من أمر سخيف، شيء بهذا الحجم، ناهيك عن كونه طائرا. أشك في أن 10 رجال أقوياء سيتمكنون من تحريكه. يا سيد مور، إن براعتك في الصنع رائعة حقا. أنا فقط لست متأكدا من كيفية عملها. من المحرج الاعتراف بذلك، ولكن نظرا لمحدودية المواد، فهي حاليا مجرد قطعة عرض. ومع ذلك، بناء على تقييمي، لن تكون المواد مشكلة. من الواضح أنك تفشل في تحقيق النتائج، ومع ذلك تلقي باللوم على المواد. إذا كانت جميع المواد متوفرة، فهل ستجد عذرا لإلقاء اللوم على العمال؟ بالتأكيد لا. كلمتي عهد. طالما أن الماسة موجودة، فسأتمكن بالتأكيد من بنائها. أيها الحكيم، هل سنعهد حقا بمصير مملكة النمر العظيم بأكملها إليه وحده؟ أنت محق. اطمئن يا جلالة الملك، حالما تحسم الأمور في ليونغ وتشيانغ، ستتلقى إجابتك. إذن، هذا هو الهدف الحقيقي من ذكر اللورد مو لليونغ وتشيانغ. كنت أظن أنني سأجد مواد التقييم في لونغ وشيانغ. هل يعقل أن يكون هذا الأمر متوقعا؟ ما الذي تقصده تحديدا يا رئيس الوزراء؟ يا جلالة الملك، عندما تحدث اللورد مو لأول مرة عن الماس وليونغ وتشيانغ، لا بد لي من الاعتراف بأنني كنت في حيرة من أمري، لكن كل شيء أصبح واضحا تماما الآن. إن اقتراحه بتشكيل تحالف مع شيانغ ضد قوات لونغ ليس سوى جزء صغير من خطته. أظن بقوة أن الماس النادر اللازم لبناء تلك الطائرات هو أيضا عنصر أساسي في خططه الخفية. لماذا لا تتبادل الأماكن مع شيانغ؟ إن تشكيل تحالف مع تشيانغ ليس بالأمر السهل. أتساءل ما هي الاستراتيجية التي يفكر بها رئيس الوزراء؟ لدي خطة لغزو ليونغ. كل ما علي فعله هو السفر إلى شيانغ لإقناع اللورد فولونغ بتشكيل تحالف. لكن هناك شرط أخير. تقع ليودونغ في السهول الشمالية، وهي تفتقر إلى الخبرة في الحرب البحرية، فلنخدعهم ليغطوا سفنهم بالذهب، وسيسحق هجومنا الناري جيش لياو. إذن، كيف لنا أن نجعلهم يربطون السفن ببعضها؟ ذلك الرجل ماكر كالثعلب، يريدني أن أخدع ليتي، ومع ذلك فهو يراوغ. يا جلالة الملك، إن سمحت لي بالجرأة، فإن لي شديد الشك والذكاء بحيث لا يمكن خداعه بمثل هذه الحيلة البسيطة. يا جلالة الملك، أعتقد أنه على الرغم من أن لي تي ملم بشؤون مملكة وو العظيمة، إلا أنه لم يلتقي بعد بالسيد مو. إذا تدخل السيد مو، فإن فصاحته ستضمن لنا النجاح بالتأكيد. في هذه الحالة، مو جينغان، اسمع مرسومي، أعينك قائدا لحامية العاصمة مع لص من 100 أسرة. ستذهب كمبعوث إلى مملكة ليو وتخدع ليتي. حسنا، أقبل المرسوم. يا سيدي العزيز مو، قد تفتح المدينة المحرمة في أوقات الأزمات. غنت الغسالة وبطاقات الاستراتيجية أيضا. يا سيدي الكريم، مهلا، أخبرني لماذا أنت مستلقية في سرير الآن؟ يا سيدي، أنا ممتنة لأنك أنقذتني. لا أستطيع رد الجميل، لذا أقدم نفسي لك. أوه، حسنا، هذا ليس ضروريا. أعلم أنك كنت في موقف صعب، إلى جانب ذلك لم أنقذك متوقعة أي شيء في المقابل. أنا طيبة القلب جدا، لا أطيق رؤية شخص صادق يتحمل العواقب. يا سيدي، أخبرني، هل تنظر إلي بهذه الطريقة؟ مستحيل، أنت جميلة جدا، كيف يمكنني أن أكرهك؟ أنا فقط لا أريد الارتباط، هذا كل شيء. حسنا،
من فضلك أسرعي بالعودة إلى المنزل، لم يعد لدي. منزل أسميه بيتي، إذا لم تأخذيني. أخشى ألا أنجو من هذه الأوقات الفوضوية حقا. أوه، The مين؟ film أنت was محقة. translated حسنا، and من فضلك لا تبكي الآن، narrated by من الآن M فصاعدا Media. يمكنك البقاء هنا معي. ستغسل ملابسي وتطبخ لي وما شابه ذلك. أخبرني، ما اسمك؟ بيعة للعبودية. يا صغيري، ليس لي اسم. أنت أيضا ليس لك اسم. إذا أعتقد أنه سيتعين علي أن أمنحك اسما. رحلة 10,000 ميل. سيطلق عليك اسم ساناني. ساني، يا له من اسم فريد. شكرا لك يا سيدي على منحه لي. إذا هل حان وقت العودة إلى الوطن أخيرا؟ يا سيدي، هل لك أن تتفضل بالعودة؟ أنا لا أرتدي شيئا تحت هذا. حسنا، لا بأس. اذهب ونم قليلا، سأرحل. جرعة منشطة معدة خصيصا لك، وصباح جميل ورائع يا أميرتي العزيزة. يا أميرتي العزيزة، يا أغلى أميراتي وأغلاها. لقد ترجم الفيلم وأنا ألتقي بك. يكفي كلاما. تفضلي بتناول ما تشتهين. أخشى حقا ألا تتاح لك فرصة أخرى بعد هذه الليلة. يا أميرتي، من فضلك لا تحاولي تخويفي. والدك ببساطة لا يملك الشجاعة ليقتلني. ربما خدعت والدي، لكنك لن تخدعيني. لابد أن هناك ما هو أكثر من مجرد استسلامك لام ليو العظيم. يا أميرتي، ألم أخبرك بهذا من قبل؟ لقد جئت كل هذه المسافة من أجلك أنت فقط. هل يعقل يا أميرتي العزيزة أنك فهمت أخيرا؟ هل تشعرين بعدم الأمان بشأن مظهرك؟ هل تعتقدين حقا أنني أصدق هذا الهراء الذي كنت تتفوهين به في الخيمة في وقت سابق من اليوم؟ لماذا أنت هنا لمساعدة والدي؟ أخبريني الحقيقة كاملة الآن وإلا سأقتلك. سأخبرك حينها أنني لا أساعد والدك، بل عامة الناس في العالم. منذ عهد الإمبراطور لينغ لم تتوقف الحروب، وعانى الشعب معاناة شديدة. لقد قاد والدك حملات في أرجاء البلاد ليصبح القوة الأقوى. فقط بمساعدة دولة ليو نستطيع تحقيق التوحيد السريع وإعادة السلام للشعب. هل أنت جادة حقا في هذا الأمر. بالطبع يا أميرتي، متى كذبت عليك؟ عزيزتي الأميرة، أنت بالتأكيد تحبين التحدث بصرامة، لكنني أعلم أنك في أعماقك ما زلت تهتمين لأمري. إن كنت تريدين الهرب، فلتفعلي. أخشى أنني سأقطع رأسك في اللحظة التي تخطوين فيها خطوة. من فضلك لا تقلقي يا أميرتي، أؤكد لك أنني لن أذهب إلى أي مكان. في هذه الأوقات العصيبة يبدو أنه لا أحد يستطيع أن يجد لحظة راحة. حسنا، أعتقد أنه من الأفضل أن نحاول أن نعيش يومنا هذا. يا أمسيتي، ما الأمر؟ يعتزم والدي شن هجوم مفاجئ على تشيسونغ، مستغلا الرياح الغربية الليلة، لذا أعتقد أنه يجب علي الذهاب. لقد طلب The منك film قائد was الإمبراطورية translated الليلة، and والآن narrated by تقاطعت M طرقنا. Media. بمجرد انتهاء هذه المعركة يقول والدي إنه سيتمكن من ذلك يا أميرتي العزيزة. مع بدء هذه الحملة آمل أن تفعل العائلة ذلك من أجلك. عندما أعود أخيرا سأتأكد من إنجاز الأمر. أنا آسف حقا لما فعلت. لقد خدعتك مرة أخرى وأشعر بالسوء الشديد. الحقيقة هي أن حياتي تتلاشى وأنا أموت، وبصراحة أعتقد أن هذه فرصة ذهبية مثالية لنا. بمجرد عبورنا هذا الجبل سنتمكن من مقابلة رئيس الوزراء وحزبه. عليك فعل ذلك الآن. ماذا أيها الوغد الجاحد؟ لولا وجودي لكنت مت هناك منذ زمن.
وماذا عن جنودي من إمبراطورية ليو؟ هل لديك أدنى فكرة عن عدد الذين أرسلتهم إلى حتفهم؟ إمبراطورية ليو، هل فكرت في عامة الناس الذين يزحفون جنوبا، يحرقون ويقتلون؟ كم من العائلات دمرت؟ هل حياتكم فقط هي المهمة؟ هل حياتهم لا قيمة لها؟ لوانغ وشانغ مليئتان بالجثث، أليس هذا من فعل جيشكم؟ أنا آسف لموت جنودكم، لكن لا خيار آخر. الحرب حرب. أما أنا فقد ترجم الفيلم. سأقتلك تكريما لأرواح لي العظيمة. هل تعتقد حقا أنك بقتلي ستتمكن بطريقة ما من تغيير مجرى هذه الحرب؟ هل رأيت يوما زمنا لا يسرق فيه أحد؟ زمنا تبقى فيه الأبواب مفتوحة، زمنا يمتلك فيه كل شخص أرضه، وتفيض فيه المخازن، ويجري فيه الأطفال بحرية في الشوارع حاملين فوانيسهم؟ هل هذا حقا العالم الذي ترغب في الحفاظ عليه؟ عالم من القتال الوحشي الذي لا ينتهي يوما بعد يوم، تاركا أرضنا مليئة بجثث القتلى. لا تقترب أكثر. ما تقوله مجرد أمنيات. إنه مستحيل حقا. لماذا تصر على أنه مستحيل؟ نشأت في هذه البيئة، لذا أعرفها جيدا، حتى وإن بدت مستحيلة الآن. ماذا عن الغد؟ ماذا عن الأيام القادمة؟ هل كل شيء مقدر له أن يكون مستحيلا؟ هل حملت السلاح وخضت هذه الحرب لمجرد القتل؟ هل كان كل ذلك لإشباع رغباتك الأنانية The وتعطشك film was للسلطة؟ translated and narrated by كفى. M Media. كلاما. لماذا ما زلت مترددا، رافضا إنهاء حياتي وقد سنحت لك الفرصة؟ أخيرا فهمت سبب ترددك. الصورة التي أظهرها مرآة تعكس أعمق أسرارك وأكثرها ظلمة وإيلاما. لي تشون، لا مفر لك من حقيقة حقيقتك. لا تقترب أكثر. أنت حقا آخر شخص في هذا العالم أرغب في أن أتخذه عدوا، ومع ذلك لم أتخيل أبدا أننا سنواجه بعضنا بعد اليوم. ارحل الآن قبل أن أغير رأيي. اذهب فحسب. ممتاز، ممتاز. انتصار اليوم العظيم والضربة القاضية التي وجهت إلى ليون يعودان إليك بالكامل. سأكافئكم جميعا بما تستحقون. أشكرك يا سيدي. حسنا، هذا يبدو جيدا لي. سامحني على إفساد الجو. لا يزال ليتي طليقا. إذا تمكن من الفرار إلى ليون سالما، أخشى أن يؤدي ذلك إلى متاعب لا نهاية لها. أنت محق تماما في ذلك يا سيدي. جلالتك، اطمئن، فقد اتخذ الجنرال غوان بالفعل موقعا على طريق ليي الحتمي. لن يطول الأمر قبل أن نحصل على نتائج. أيها المستشار، لقد فقدت عقلك بالتأكيد. الجميع يدرك جيدا أن الجنرال غوان وليتي كان أقرب الأصدقاء وروحين متآلفتين. أخشى أن هذه المسألة برمتها ستؤدي إلى لقد آوى ليتي الجنرال غوان ذات مرة، بل ومنحه ألقابا ورتبا. إذا أرسلنا الجنرال غوان، أخشى أنه قد يعفو عنه. لو كان أي شخص آخر، لما كان لديهم هذا الخيار. على أي حال، لن تدوم لياي طويلا على أي حال. هذه مجرد طريقة للجنرال غوان لسداد دينه له. من فضلك لا تقلق يا سيدي. الجنرال غوان هو في النهاية الأخ المقسم للقديس. بدلا من ذلك، دعنا نركز على الفجيرة التي وعد بها تشانغ مملكته العظيمة. يا سيد مو، أرجو منك أن تطمئن. ستصل الإمدادات من تشانغ إلى هنا في وقت قصير جدا، ومع ذلك لدي فضول كبير. ما الذي تنوي فعله بهذه الكمية الهائلة من الموارد؟ يا سيدي، لا داعي لأن تشغل نفسك بهذا الأمر. اطمئن يا سيدي، لا أقصد أي ضرر. أحتاج فقط إلى إجابة جاهزة عندما يأتي المسؤولون ويسألون. لا أحد يريد أن يرتد عليه سهم أطلقه. يا سيدي، يمكنك أن تطمئن الآن ونحن نعمل معا طالما بقيت وفيا. من سيفعل أي شيء ضد مصالحه في النهاية؟ ولكن إذا طعنني تشيسان في ظهري في المستقبل، فلا تلومني. يا أخي الثاني، لقد تحدى غوان شو أوامرك علنا وسمح لليتي بالهروب. من فضلك يا حكيم، عاقبني. يا سيدي، تمهل. أطلق الجنرال غوان سراح ليي سرا. جريمته تستوجب الإعدام. أتوسل إلى جلالتكم ألا تدعوا المودة الأخوية تقود إلى رحمة في غير محلها. أيها الجنرال غوان، لقد أسدى إليك جلالته معروفا كبيرا، ومع ذلك فعلت هذا. كيف تتوقع من جلالته أن يلتزم بالقاعدة العظيمة؟ أيها رئيس الوزراء، لا يجوز لك أن تترأس الجلسة. أخي الثالث، أطلب منك الانسحاب مؤقتا. أخي الثاني، تفضل بالبقاء. أيها المستشار، يمكنك الآن التقدم. تفضل من هنا. أيها رئيس الوزراء، لقد أقسمت أنا وأخي يمينا في حديقة خوخ أن نعيش ونموت معا.
أيها المستشار، أتوسل إليك أن تدعني أعاقب هنا بجانبه اليوم. أخي العزيز، أنا نايزك. أيها الجنرال غوان، ألا تضع الإمبراطور في موقف بالغ الخطورة بتصرفك هذا؟ الموت والسكون وفوضى الحياة ليست هي السبيل. أخبرني يا غوان، ماذا يجب علي أن أفعل في هذا العالم؟ سيدي، أقترح أن ندع الجنرال غوان يكفر عن ذنبه من خلال خدمة جليلة. هذا لن يكرم رابطة الأخوة بين الحكيم فحسب، بل سيظهر أيضا كرمه للعالم. هاهو. حسنا، أظن أن هذا ليس مستبعدا. سيد لو، ما رأيك في هذا الأمر؟ بما أنكما قد توصلتما إلى قرار نهائي، فلماذا تكلف نفسك عناء سؤالي عن رأيي؟ لدي أمور أخرى ملحة تتطلب اهتمامي، لذا سأستأذن الآن. جلالتك، إذا لم يعاقب الجنرال غوان على هذا، أخشى أن يضعف ذلك معنويات الجيش. معالي الوزير ياي، أرجوك لا تكمل. ألا تستطيع فهم مرسوم الحكيم نفسه؟ أولاً، أحضر لي بعض الورق والقلم. أنا على وشك أن أطلق العنان لطموحي. سيدي، ماذا يعني ذلك؟ بناء طائرة. هذا الخادم بطيء الفهم. هل يمكنك إحضار قلم وبعض الورق؟ أحتاج إلى ورق يمكنني الكتابة عليه. اسمع، أنسى الأمر، سأبنيها بنفسي عند الحاجة. ماذا يفترض بي أن أفعل إذن؟ فهمت. تعال إلى هنا. هل ترى تلك الشجرة؟ الجو لطيف وبارد في ذلك المكان. لما لا تذهب وتسترخي هناك؟ سأفعل ما تأمرني به تماما. سيدي، من فضلك، يجب أن تستيقظ الآن. الطائرة جاهزة للإقلاع. حسناً. لحظة، هل قلت للتو أن الطائرة جاهزة للإقلاع بالفعل؟ هل هذا يعني أنه يمكنني أخيراً العودة إلى المنزل؟ أين تسكن، سيدي؟ هل يمكنك اصطحابي معك؟ أخشى أنك لن تتمكن من الذهاب. جلالة الملك، سيدنا، قد رأى من المناسب إصدار مرسومنا الملكي العاجل والملزم، يطالب فيه صاحبة السمو الملكي الأميرة بالمثول أمام العرش دون أي تأخير. فالأمر في غاية الخطورة ويتطلب اهتمامها الفوري والشخصي في هذه اللحظة بالذات، إذ أن التاج نفسه يعتمد على وصولها السريع. يقول التاريخ إن ابن لينغ استدعي إلى العاصمة بعد وفاته، وللاستيلاء على السلطة طالب الأمير ليبو بقيادته العسكرية. نصب له كمين في جونبدو واغتيل، لذا فإن لي يانغ هو لي تشون. الذهاب إلى هناك فخ مميت. كان ليتي قد مات بالفعل. أخفى ليبو الأمر. استدرج لي تشون إلى العاصمة وتولى قيادته. أخبرني، أين الملك؟ هل أنت تهذي؟ استدعاني والدي إلى العاصمة، لذا ها أنا ذا. عليك العودة إلى منصبك الآن وتقديم تقريرك. ببساطة، أخبريهم أن المهمة قد أنجزت. نعم، هذا صحيح. يا أميرة، أريد أن أعرف، هل تضعين ثقتك بي حقا؟ لماذا كل هذه الجدية فجأة؟ تفضلي، ما الذي تخططين لخداع به هذه المرة؟ يا أميرة، إذا اخترت السفر إلى كيوتو، فستلقين حتفك حتما. ما الذي تتحدث عنه بالضبط؟ فكري في الأمر، ألا تجدينه مريبا؟ والدك يستدعيك إلى العاصمة الآن دون حتى ذكر السبب، وهو يعلم تماما أنك المسؤولة عن الدفاعات في تشي شين. لن يرسلوا أحدا ليتولى العملية. أعتقد أن هذا سيؤدي إلى مشاكل كبيرة جدا. هل تحاولين إخباري أن أحدهم يريد قتلي؟ إن لم أكن مخطئا، فهو بالفعل أخوك الأكبر لي. هذا مستحيل. لدي جيش قوامه 400,000 جندي تحت إمرتي، ثم إن أبي هنا، كيف يجرؤ على ذلك؟ أخشى أن المشكلة تكمن هنا. ماذا يعني هذا بالضبط؟ إن لم أكن مخطئا، فبالتأكيد لقد توفي والدك، وأخوك الأكبر يخطط للاستيلاء على العرش. ماذا قلت؟ هل قلت أبي؟ يا أميرة،
أرجو أن تستمعي إلي جيدا. عليك تسليم هذا المكان للجنرال كويكاي وإخباره أنه بدون إحصاء النمور الخاص بك لا يسمح لأحد بتعبئة القوات الإمبراطورية. سأرافقك لقيادة جيش عظيم قوامه 100,000 رجل في مسيرتنا إلى مدينة شونغو. هل تحاول إشعال ثورة؟ سواء اعترضت أم لا فهذا لا يهم، أنت الأهم بالنسبة لي أيها الجنرال مو، لديك جرأة كبيرة. لقد دبرت خطة محكمة. لقد استغلتني بالفعل. استخدميني للتمرد وتدمير إرث والدي. حسناً، إن لم تصدقيني يا أميرة فلك أن تقيديني ونسافر معا إلى العاصمة. إذا كان والدك لا يزال على قيد الحياة عند وصولنا فيمكنك إعدامي هناك. سأثق بك مرة أخرى. كم الساعة برأيك؟ الأميرة لا تزال هنا تدلل. أيها الجنرال كول، لقد أسأت فهم الموقف. كنت أناقش أمورا مهمة مع الأميرة فحسب. ما الأمر المهم الذي يستدعي مثل هذه المناقشة؟ يا صاحبة السمو، أرجو منك أن تطلبي منه الخروج. لدي تقرير عاجل أريد مناقشته معك. يا سيدي، أؤكد لك أنه لا داعي للقلق. تفضل بالتحدث بحرية. إنه حقا واحد منا يمكنك المتابعة. وفقا للتقارير قام لوب شخصيا بنشر 50,000 حارس مدرع لإقامة دفاعات. في رأيي يخطط الأمير الأكبر للاستيلاء على العرش. نحن نناقش هذا الأمر أيضا. الأميرة الجنرال مو مستعدة لقيادة قواته لمرافقتك إلى العاصمة. لا، لقد اعتنيت بي طوال حياتي تماما كما اعتنى بي والدي. بينغو هي أساس قضيتنا الآن، ولا يوجد حقا أحد أثق به سواك. يا أميرة، لماذا تصرين على كل هذا العذاب؟ يا سيدي، أسلم إليك مقاطعة بينغو. مع وجود شيانغ في الجنوب ووو في الشمال يجب الدفاع عن هذه المنطقة جيدا. بدون عداد النمر الخاص بي لا يسمح لأحد بتعبئة القوات. سأقود شخصيا 100,000 رجل إلى العاصمة وأتصرف وفقا لما يقتضيه الموقف. لا شك أن هذه الرحلة محفوفة بالمخاطر يا أميرة. أرجو أن تسمحي لي بمرافقتك. يا سيدي، أتوسل إليك. لا ترفض يا عمي. أترك مصير بينغو بين يديك تماما. أرجو أن تطمئني يا أميرتي. حتى لو كلفني ذلك حياتي سأدافع عن بينغو من أجلك حتى النهاية. افتح أبواب المدينة. أنا لي يينغ. إذن يبدو أن لديك اسما آخر. لقد رافقت والدي في الحملات العسكرية منذ صغري. استخدمت هذا الاسم لإخفاء هويتي. لم أكن أكذب عليك. في الحقيقة اسمي الحقيقي هو يوج. أخبريني، هل أنت حقا جونغ؟ أنا سيمغا، أرحب باحترام بالأميرة الكبرى في المدينة. لقد عدت للدفاع عن جونغبدو بأمر من والدي. وصلت القوات الآن، وبحسب البروتوكول يجب علي أولا الاطلاع على مرسوم الملك المكتوب. صاحبة السمو جلالته مريض طريح الفراش منذ عدة أيام، غير قادر على إصدار أي مراسيم مكتوبة. لا يمكنني دخول المبنى دون أمر كتابي رسمي. يا صاحبة السمو، لا يجب أن نتأخر. صحة جلالته تتدهور بسرعة. لقد استدعاك ليعهد إليك بالمملكة. إذا تأخرت أكثر من ذلك أخشى أن يفرق بينكما الموت إلى الأبد. حسناً، سأدخل معك يا أميرة. أنا آسف، لكن لا يمكنك الدخول. والدي هو أهم شخص في العالم بالنسبة لي. إذا لم أره للمرة الأخيرة فسأندم على ذلك حتماً. حسناً، سأدخل معك. إن ساءت الأمور فعلى الأقل سنموت معاً. حسناً، ابقي ساكنة تماماً للحظة. مهلاً، أخبريني، من علمك هذا تحديداً؟ لقد تعلمته منك فقط. هل تعتقدين أنني أستطيع تعلم أي شيء مفيد منك؟ ادعي الأميرة الكبرى لدخول المدينة. أخي الثاني، لماذا يفعلون هذا؟ يا لك من فتاة ساذجة. لماذا أتيت إلى هنا أصلا يا هذا؟ ما الذي تفعله بالضبط؟ أختي العزيزة، لقد توفي والدي للتو. هذا مرسومه الإمبراطوري. سألقي نظرة عليه. هذا خطك، لكنني لا أفهمه. مهلا يا هذا، ما معنى هذا؟ وفقا لوصية والدنا الأخيرة
اعتليت العرش كما أراد الشعب. أختي، إن تخليت عن قيادتك العسكرية فسأمنحك لصا وستعيشين في رغد. يا أميرة، هذا المرسوم مزور. يا لك من خائنة وغدة تخططين لاغتصاب العرش. هذه خيانة عظمى. يا إلهي، أخرجه من هنا واقطع رأسه الآن. يا له من عمل شنيع. إنه عمل شنيع حقا. أين أبي؟ يجب أن أراه حيا كان أو ميتا. ليينغ، أنت وقح. اليوم ستسلم الأمر شئت أم أبيت. أخي العزيز، لو رأى والدنا الشخص الذي أصبحت عليه لانفطر قلبه حتما. لا تحضر والدنا مرة أخرى. طوال هذه السنوات عملت بلا كلل وتفان. كم ضحيت من أجل الملك، ومع ذلك لا يرى سواك. أبي كبير في السن، حان وقت تنحيه. بصفتي الأخ الأكبر، هل من الخطأ أن أرث العرش؟ سأقولها مرة أخرى: إذا سلمت قيادة جيشك فسأضمن سلامتك. يا أميرة، الأمير الأول فاضل وطيب القلب، إنه أفضل وريث لمملكة ليو. أما الأمير الثاني فهو يسكير، متغطرس ومبذر. هل ستعهدين بالمملكة إليه؟ المرسوم باسمك، لذا فأنت ممنوعة قانونيا من العرش. لماذا يجب أن يكون أخاك؟ لماذا لا أختك؟ هل يمكنك الوثوق به حقا؟ إنه قصير النظر ولا يرى أبعد من الحاضر. ستواجهين وقتا عصيبا. أنتم جميعا ساذجون جدا بشأن كيفية سير الأمور في العالم. أنت ليس من حقك التحدث هنا. إنه زوجي. ماذا؟ نحن نتحدث فيما بيننا. هل من حقك المقاطعة؟ يا صاحبة السمو، من فضلك اهدئي. مع تحصين المدينة تحصينا شديدا من الداخل والخارج، هل تعتقدين حقا أنك تستطيعين الهروب؟ من الحكمة التخلي عن قيادتك العسكرية والحفاظ على حياتك. في النهاية أنتما من لحم ودم. أثق أن الملك لن يؤذيكما. لقد اتبعت والدي في المعركة ولا أجيب إلا له. إذا كنت تريدين السلطة العسكرية اليوم فعليك تجاوزي أولا. عزيزتي، هذا غير ضرور على الإطلاق. يجب أن نركز مباشرة على القائد بدلا من ذلك. يوهانس، ما زلت متشبثا بهذه الأوهام. هل تعتقدون حقا أنكم قادرون على الهرب؟ إن كان الأمر كذلك فسألقن صهر الإمبراطور درسا بنفسي. أيها الآلهة، يجب القبض عليه فورا. والآن لنرى من منكم يجرؤ على التحرك. يا إلهي، هل تعتقدون حقا أن مجموعة من الحمقى أمثالكم قادرون على لمسي؟ من حسن حظي أنني تمكنت من إحضار بعض معداتي من تشاون، وإلا فأنا متأكد تماما أنكم كنتم ستقضون علي. ما هذا؟ هذا سلاحي السري هنا في الوطن. ما رأيكم؟ هل تودون تجربته؟ يا لكم من جبناء. لولا إنقاذ الأميرة اليوم لكنت أطلقت عليكم وابلا من الرصاص. أتجرؤون على اغتيال الجنرال سيما. أكرهكم. أيها المتغطرسون، هذا زيف محض. حسنا، من يريد الذهاب أيضا؟ يبدو أنكم لم تروا الكثير من العالم، أليس كذلك؟ مسدس واحد فقط، وأنتم جميعا ترتعدون خوفا. فاضلون وموهوبون، هراء. أنتم مجرد مجموعة من الجبناء عديم النخوة. يا صهري، نحن جميعا عائلة هنا. يمكننا بالتأكيد حل هذا الأمر. لقد جئت اليوم خصيصا للاطلاع على وصية الملك الأخيرة والحقيقية. لا تتأخر. أحضر الوثيقة الأصلية الآن. يا صهر الإمبراطور، ألا تخاطر قليلا؟ هل أنت واثق جدا من أنك ستخرج من هنا حيا؟ لا أدري حقا إن كنت ستخرج من هنا حيا، لكن ما أعرفه هو أنه إذا تجرأ أحدكم على عصيان اليوم فسيموت جميعكم. تقرير: تجمعت قوة كبيرة ترفع راية الأميرة خارج المدينة. يبدو أنهم يعتزمون محاصرتها. من حسن حظي أنني جئت مستعدا تماما لهذا الموقف. هيا لنرى من الأقوى بيننا. أنا أتحدث إليك تحديدا. سأعد حتى 3. عليك إحضار المرسوم الإمبراطوري الأصلي. 1 يجعلهما 2. ما الذي تنتظرينه بالضبط؟ عليك الذهاب وإحضاره. أرجوك أسرعي. يا أميرة، هل يمكنك تمييز المرسوم الإمبراطوري الحقيقي؟ لقد علمني والدي الملك شخصيا فن الكتابة وصياغة الوثائق الرسمية منذ صغري.
فكيف يعقل أن أجهل مثل هذه الأمور؟ إذا ابحثي عنه. أطلب من جميع الحاضرين هنا اليوم أن يشهدوا على هذه الكلمات. لقد استلمنا للتو هذا المرسوم الإمبراطوري الرسمي من القصر. إذا كانت هذه الوثيقة أصلية بالفعل، فلا بد أنها إرادة الملك نفسه، ومن يجرؤ على مخالفة أمر الملك المباشر فليأتي إلي لنرى إن كان رأيي يوافق على هذا الرأي، وأنا أنظر إليك تحديدا. حسنا، أخبريني، هل المرسوم الإمبراطوري أصلي حقا؟ المرسوم أصلي. حسناً يا عزيزتي، هل يمكنك قراءته بصوت عال من أجلي؟ سأقرأه. أيها الأمير الثاني، عليك قراءة ما يلي: بعد وفاتي، اجعل الجنازة بسيطة، لا يزعج خليفتي أرملتي، وليدفنني على بعد 12 لي شمال شرق العاصمة. يجب على خليفتي أن يتحمل أعباء العالم كما لو كانت أعباؤه، وأن يسعى جاهدا للحكم الرشيد، وألا ينخرط في الاقتتال الداخلي. أوصي بالعرش إلى لي يانغ. أثق أنك ستدعمه في قضيتنا العظيمة. تحية لجلالتك. تحية لجلالتك. قفوة. جميعا. إذن، ذلك الوزير الخائن العجوز هو من منح العرش في النهاية إلى لي ينغ وليس له. هذه هي حقيقة التاريخ. ألا يجعل هذا الأميرة حاكمة ليودونغ؟ وفقا لوصية الملك الراحل، أدفنوه. اقبضوا على لوبو وسيما دي جو وانتظروا المزيد من الأوامر. أو لا، إنها الملكة العظيمة الآن. ستكون الحياة صعبة من الآن فصاعدا. يقولون إن خدمة الحاكم أشبه بالاقتراب من نمر، وهي نمرة. لا، لا، أيها الملك العظيم، ليس لدي إلا أعمق مشاعر الإعجاب لك. سألتقي بك عندما نعود. كيف حالك؟ عاش الملك، عاش، عاش، أوه. كفى عبثا، انهض الآن. أنا ممتن لك يا جلالتك. أوه، هذا مؤلم. ما الأمر؟ لا شرف. اللجوء إلى هجوم غادر. كفى هراء. دعني أريك صوت البرقية ذو ال5 خطوات. ما الخطب؟ هل الجنرال يو المتفهم عادة أصبح بطيئا فجأة اليوم؟ ما الذي يمكن فعله حيال ذلك؟ حقا، من كان ليتخيل أنني سأصادف مثل هذا التنين الرائع في هذه الحياة؟ حسنا، إذن هيا بنا، أنا مستعد. سأذهب إلى The film البلاط was الآن. translated بالمناسبة، and ما اللقب narrated الذي by يجب أن M أمنحك Media. إياه؟ لا، لا، شكرا لك. أنا مجرد شخص يقدر حريته حقا. موهبة مثلك لا تخدم الوطن. يا للخسارة. يا جلالتك، أنا أعيش فقط لأخدمك أنت وحدك. المملكة بأكملها ملك لك. ما حاجتي إلى لقبي؟ أنت طموحة للغاية. حسنا، لم أكن يوما من أصحاب الطموحات الكبيرة. جلالة الإمبراطور، أرجو أن تتذكروا أن تفيدوا عامة الشعب، وتخففوا العبء الضريبي، وتطوروا اقتصادنا الوطني. يا صاحب الجلالة، لقد كان جيشنا يتعافى لعدة سنوات، وقواتنا الآن قوية ومستعدة جيدا. لقد تلقينا مؤخرا نبأ وفاة ليو يو في العاصمة. سيدنا لا يزال شابا، ولم تترسخ سلطته بالكامل بعد. في رأيي، يجب أن نزحف جنوبا. ماذا؟ ستهاجمون معقلي؟ هذا لن يحدث. أحتاج زوجتي لحكم الجانب الآخر من النهر بعيدا عن سلالة وو. يا سيدي، الشمال ينعم بالسلام. ركز على الازدهار، لا الحرب. إذا كان لابد من الزحف، فتحالف مع وو للاستيلاء على تشا. سيدي ضعيف. ألن تكون وو ملكك قريبا؟ قد يبدو سيدي ضعيفا في هذه اللحظة، لكن يوان ليانغ بالتأكيد ليس رجلا عاديا. في رأيي، هذا هو الوقت المثالي لنا للتحرك. يا صاحب الجلالة، أود أن أرشح شخصا لمنصب القائد العام، إنه أكثر من كفؤ. سيما ديغا. عندما كان الملك الراحل على قيد الحياة، أثبت سيما ديغا جدارته كقائد ماهر، رغم أنه ربما أساء إلى جلالتكم بشأن مسألة الخلافة، فهو في نهاية المطاف موال لليونغ. لا يمكننا ببساطة التخلي عنه. هل من المستحيل حقا أن أغير التاريخ؟ سيظل لي ينغ يضع سيما في منصب سلطة. لا، يجب علي إيقاف هذا تماما. زوجتي، استمعي إلي. قد يكون سيما رجلا كفؤا، لكن لديه نزعة تمرد، ولا ينبغي منحه منصب سلطة.
مفهوم. كنت فقط أختبر قدراته الحقيقية. اطمئني، لن أسلمه القيادة العسكرية. عزيزتي، قال أخوك الشيء نفسه، والآن انظري، لقد وقعنا في ورطة. ماذا قلت للتو؟ أوه، لا بأس، لا بأس. حسنا، لا داعي للخوض في هذا الأمر بعد الآن. بما أنك قد اتخذت قرارك النهائي، فأظن أنه ليس لدي ما أقوله أكثر من ذلك. أظن أنني كنت ساذجا للغاية. ستدور عجلة التاريخ العظيمة دائما إلى الأمام بغض النظر عمن يتولى زمام الأمور الآن. لماذا أنت مشتت الذهن هكذا اليوم؟ هل سيما حقا بهذه القوة؟ هل يعقل أنني لا أستطيع مواجهته؟ أيها الجنرال يو، أعتقد أنك تبالغ في التفكير. حسنا، حسنا. لنأمل أن يكون الأمر كذلك. يجب أن تنام الآن. ما هو الإجراء المناسب الذي يجب علي اتخاذه؟ ماذا يجب أن أفعل؟ هل يجب أن أقف مكتوف الأيدي وأدع التاريخ يعيد نفسه من The جديد؟ film was مو تشينغان، translated عندما and أنظر إليك narrated الآن، by M يبدو حقا Media. أنه لم يتبقى لديك أي وسيلة للدفاع عن نفسك. يا حبيبي، يا حبيبي، أرجوك استيقظ الآن. يا حبيبي، أخبرني، كيف دخلت إلى هنا؟ كيف تمكنت من الدخول؟ لقد قتلت كل من كان ينتظر في الخارج. بالطبع، هكذا دخلت بالضبط. بمجرد موتك، سأصبح الملك الحقيقي لام ليو العظمى. كيف يمكنك التصرف بهذه الطريقة؟ الفيلم مترجم. لا، هذا ليس من إنتاج إم ميديا. ما الأمر؟ هل أنت بخير؟ أنا بخير. أنا على ما يرام. جلالتك، اللورد سيما ينتظرك الآن خارج القاعة. أدخلهم جميعا. رعيتك المطرود سيما يقدم احترامه لجلالتك. أنهض، تحرك الآن. لا أجرؤ يا سيدي. لقد رشحك اللورد كويكاي. هل لديك خطة محكمة لهزيمة وول؟ يمكنني حشد 4 جيوش قوامها 1,000,000 جندي للزحف نحو أودو. سأكتب إلى شانغ أطلب منه إرسال 200,000 جندي للتقدم من الشرق. علاوة على ذلك، سأمر الجنرال مينغ فان قائد جيش ووتشو المستسلم بقيادة 200,000 رجل والدخول من جانغو. سأمر الملك دامكليس بتجنيد 200,000 جندي والزحف نحو وو. حينها يمكن لجلالتك إرسال قائد عسكري بارز لقيادة 400,000 جندي ودخول العاصمة من جانغونغ. لذلك مهما بلغت كفاءة أونلانغ فمصيره محتوم. حسناً، أنهض. سأعيدك إلى منصبك السابق كحاكم لتشايو، وستشارك في شؤون الدولة. كويكاي. حاضر يا سيدي. أنا الأمير، آمرك بقيادة 400,000 من الهوبين إلى دادو. حاضر إذن. أحييك يا صاحب الجلالة. الجنرال يو، ما المطلوب؟ أرجو بكل تواضع الانضمام إلى اللورد كوي في هذه الحملة. لينغ، أنا آسف. بما أنني لا أستطيع إيقاف هذا، يجب أن أعود إلى سلاح الجو. لا أطيق رؤية جنغ تدمر في المستقبل. أحبك، ولكن كما قال الجنرال غوان، يجب على الرجل الشريف أن يضع المصلحة العامة فوق كل شيء. إذن، تريدني أن أكون تابعا في القصر، شابا وسيما. مع حمايتي لك، من يجرؤ على قول كلمة ضدك؟ أقسمت على حماية هذا البلد العظيم. هل أنت مستعد حقا للتخلي عن واجبك والهرب لبدء حياة جديدة معي؟ تقرير. جيوشنا الثلاثة جاهزة الآن للمواجهة. مفهوم. هل تخططين للمغادرة وعدم العودة؟ هل تظنين حقا أنني لن أقتلك هنا والآن؟ لم تعودي مجرد أميرة من الماضي، بل أنت الآن الحاكمة الوحيدة لليون بأكملها. عندما تتوحد المملكة أخيرا، سأعود إلى جانبك لنعيش معا حتى نكبر. لكن الآن علي إتمام مهمتي. الآن اندمجت الجيوش الأربعة في قواتنا. أيها الطبيب العام، The film was أنا هنا. translated أيها and الجنرال narrated وانجي، by M ستقودان معا 100,000 جندي إلى وولينغ. دافعا فقط، لا تهاجم. أوافق. أيها الجنرال ماركي، لطالما وثقت بك عشيرة داموكي. عليك الذهاب بنفسك ومناشدتهم بالعاطفة والمنطق. سأكتب رسالة إلى منغ فانغ أعده فيها ببعض الأراضي، وسيسحب قواته بالتأكيد. أرجو إبلاغهم بوصولي. أخبرهم أن ماينغلاند تطلب مقابلة. هذه رسالة من رئيس الوزراء. المستشار موجود في القاعة يناقش بعض الأمور. لا أرى أحدا. إنه الجنرال. أجلي، الجنرال مور، على ما أظن. لقد عدت أخيرا. كانت تنبؤة الجنرال دقيقة حقا. من المؤسف أن الجنرال جانغ قد توفي بالفعل. في النهاية،
لا بد لكل إنسان من مواجهة فنائه. لقد سمعت النبأ المحزن بشأن الجنرال جاك. أيها الجنرال جيو، أرجوك لا تحزن كثيرا. أين المستشار الآن؟ خذني لرؤيته فورا. حسنا، لنذهب. سآخذك معي. سأقود شخصيا قوة قوامها 100,000 جندي للدفاع عن جبهة واحدة، وسأعهد بالجبهة المتبقية إلى الجنرال المحترم واي. رئيس الوزراء، رئيس الوزراء، انظر من هنا، انظر من هنا. ترجمة ومراجعة ميديا. تحية طيبة، سيدي رئيس الوزراء، لقد كنت أفكر فيك باستمرار كل يوم وكل ليلة، فليذهب أحد ويعد وليمة عظيمة حقا حتى نتمكن من الترحيب بالسيد مو كما يليق به. انتظر رئيس الوزراء، كفى شربا للخمر، دعنا نناقش استراتيجية لصد العدو بدلا من ذلك. هل يعقل يا سيد مو أنك تعمل لصالح ليا؟ أيها الوزير، أنت تقلق كثيرا. لماذا تسلك طرقا ملتوية؟ للأسف لقد وعدت الجنرال غوان ذات مرة بمساعدة رئيس الوزراء في تحقيق هدفه العظيم وإعادة السلام إلى الشعب. تعتبر الملكة لو حكيمة وهي أيضا زوجة السيد مو. هل يعقل أن يكون السيد مو والملكة لو على علاقة؟ من الصعب دائما الموازنة بين الحب والواجب. بما أن السيد مو هنا، فلنناقش معا استراتيجية لصد العدو. أيها المستشار، لا داعي للقلق بشأن القوة الرئيسية لجيش لونغ. إنه الصيف، وبعد شهور من الأمطار الغزيرة أصبحت الطرق موحلة وغير سالكة. ما عليك سوى إصدار الأوامر للجنرال واي بالثبات في موقعه، وسيتم صد العدو. منذ رحيل السيد مو، كان الجنرال جونغ يفكر بك ليلا ونهارا، وخاصة فيما يتعلق بمصنع أسلحته الإلهية. ظل هذا الأمر يشغل باله حتى أيامه الأخيرة، والآن بعد أن تولى الجنرال جو المسؤولية لم يهدأ له بال. لقد تم إنتاج العشرات من هذه الأسلحة بالفعل، ومع ذلك لا أحد يعرف كيف يستخدمها. أيها المستشار، اطمئن، فهذا هو السبب تحديدا لمجيء اليوم. أنتم تقفون أمامي كأقوى قوة جوية في تاريخ مملكة وو العظيمة. معالي رئيس الوزراء، يسرني أن أبلغكم أنني أكملت التدريب الشاق لسلاح الجو الملكي. أيها السادة، كانت أمنية الإمبراطور الراحل الأخيرة هي إعادة مملكتنا العظيمة إلى مجدها السابق. لقد أمضت قواتنا سنوات طويلة في التعافي، حان الآن وقت إطلاق الحملة الشمالية. أيها رئيس الوزراء، إن التفاوت في القوة بين قواتنا وجيش ليو كبير جدا، يجب أن نتجنب المعركة. أيها المستشار، منذ وفاة الإمبراطور الراحل لم تعرف سلالتنا سوى دوامة الحرب المرهقة التي لا تنتهي، وقد عانى الشعب معاناة شديدة لفترة طويلة جدا. توفر لنا تضاريس يو الوعرة فترة راحة سلمية نحن في أمس الحاجة إليها. يجب ألا نخوض حربا أخرى. أيها اللورد مول، أنت على دراية تامة بأراضي ليونغ. ما هو رأيك؟ يا سيادة المستشار، في رأيي المتواضع، لياوانغ أرض شاسعة تضم 1,000,000 جندي واقتصادا مزدهرا. إن مهاجمتها ليس خيارا حكيما على الإطلاق، ومع ذلك أعتقد أن استراتيجيتك سليمة. يجب أن نتبنى موقفا هجوميا للدفاع عن أنفسنا، وإلا فسنصبح في غضون سنوات قليلة مجرد لقمة سائغة. لكنني أقترح تحولا استراتيجيا يا رئيس الوزراء. يمكنني الاستيلاء على تشاوس أولا. بمجرد توحيد الجنوب يمكننا تقسيم المملكة على طول النهر، ثم نوجه أنظارنا نحو الشمال. لقد أصبحت اليوم قوية جدا في هذه اللحظة، بينما ما زلت أنا وشايسانغ ضعيفين للغاية. إذا دخلت في معركة مفتوحة مع تشايسانغ وطلبوا مساعدة عسكرية من ليونغ، فلن تتمكن قواتي من الدفاع على جبهتين في الوقت نفسه. يا رئيس الوزراء، هناك شيء لا تعرفه. أعرف ذلك الوغد العجوز سيما وزوجتي جيدا. إذا هاجمنا شونغ الآن فلن يتدخلوا لأنهم يريدون الجلوس ومشاهدة قتالنا في انتظار أن نصاب بالشلل. لكنهم مخطئون، فلدينا الآن قوة نخبة قادرة على الاستيلاء على شيونغ في غضون أيام، يطلق عليها اسم مضيق الهجوم الخاطف. سيدي رئيس الوزراء، أعتقد أن الوزير موي محق في كلامه، ففي معركة جانغونغ كانت طائرة واحدة كافية لصد مئات الآلاف من قوات لياو، ومع قواتنا الجوية الحالية نحن على ثقة تامة بقدرتنا على الاستيلاء على شيونغ بسرعة. أطلب منكم بكل تواضع الإذن بقيادة الحملة. لقد استولى الوزراء الذين رافقوا الإمبراطور الراحل إلى دادو في السنوات الأولى إلى جانب هذه العشيرة النبيلة من جانغهاو على تشاوسان لاستعادة جذورنا، وبمجرد أن يفصل النهر بين الشمال والجنوب سنمتلك كامل النفوذ للتفاوض وكسب الوقت لإعادة تنظيم صفوفنا. يا سيد مو، أنت حقا بعيد النظر. لقد أخذت مصلحة العشيرة النبيلة بعين الاعتبار بدقة متناهية. في هذه الحالة أعينك قائدا عاما للجنوب، وجيك نائبا لك. ستقودان جيشا قوامه 300,000 جندي وتزحفان نحو شيونغ. عرض الفيلم هنا، وقامت شركة ميديا بسرد أحداثه. جلالة الملك، لقد نجحت قواتنا الفالية في الاستيلاء على مدينة تشاونغ الاستراتيجية في غضون 3 أيام فقط. لم أتوقع أبدا أن يتحرك يوبينكو بهذه السرعة. جلالة الملك، لقد سمعت أن عدونا يمتلك نوعا جديدا من الأسلحة يسمى طائرة. إنه لأمر مرعب حقا. في المعركة الأخيرة تكبدت قواتنا خسائر فادحة، وليس لدينا أي وسيلة لمواجهته. يبدو أن جيشنا في خطر جسيم. كنت أنوي أن يدمروا بعضهم بعضا لنجني نحن الغنائم، ولكن بدلا من ذلك أصبحنا فريسة سهلة. الآن وقد فقدنا ميزتنا الأكبر. هل لدى أحدكم طريقة لتغيير هذا الوضع؟ جلالة الملك، لما لا ترسل رسالة إلى الإمبراطور ووب تقترح فيها تقسيم المملكة على ضفتي النهر، وأن يحكم كل منا جانبه تاركا الآخر يعيش بسلام؟
هذا هو الواقع. جلالة الملك، لدي خطة لمنح لقب سيد وو. أيها الجنرال سيما، إذا كنت تطلب مني أن أذل نفسي وأتوسل إليك يا جانهو، فلا داعي لذلك. أنا أعرف الرجل جيدا في قرارة نفسه. لا يكن أي ود لشعبنا في لونغ. ليس بالضرورة يا جلالة الملكة، فأنت زوجة الجنرال يو، وكتابة رسالة أمر ممكن بالتأكيد. جلالة الملكة، أرجو أن تستمعي إلي. صحيح أن اللورد وو قد حقق نصرا عظيما، إلا أن مواردهم ليست بقوة مواردنا، وهم أيضا بحاجة إلى وقت للتعافي. يمكنك استغلال هذا كبادرة حسن نية. اكتبي شخصيا إلى الإمبراطور وو لاقتراح تحالف وتأمين اتفاقية عدم اعتداء لمدة 5 سنوات. هذه المدة مقبولة لكلينا. مع ذلك، إذا لم نوقع هذه الاتفاقية الآن، ونظرا للنمو السريع والمقلق لقوات وو، فبإمكانهم بسهولة زحف جيوشهم شمالا في غضون عام، وسنترك بلا أي دفاع. ليس هذا مشكلة، ولكن ماذا عن السنوات ال5 القادمة؟ جلالة الملكة، لدي وحدة تدعى الحرس الليلي، وحدة نخبوية أمضيت سنوات في تدريبها، قادرة على كل شيء من الضربات إلى الاستخبارات. يمكنني إرسالهم لسرقة مخططات طائرات وو العظيم. مع قوة التصنيع في لاو الكبرى، فإن نتيجة الحرب غير محسومة. أما بالنسبة للحدود الجنوبية، فأنتم أيها الجنرالات تستحقون كل التقدير. نصف الشكر لمكاتب ليون. لا شك أن روح الإمبراطور الراحل ستجد عزاء كبيرا في هذا. بعد هذه المعركة، يجب على المقاطعات الجنوبية إعادة البناء واستعادة الإنتاج الحيوي والتوحد لخدمة الشعب. بمجرد أن نعيد تنظيم صفوفنا، سنستولي على المقاطعات ال9 ونحقق وصيته الأخيرة. يعود الفضل الأكبر في هذا النصر إلى الجنرال مو، لولاه لما سارت هذه المعركة بهذه السلاسة. لقد لقي كل من شينجي والجنرالين غوان وجانغ حتفهم على يد تشيانغ. أقسمت على الانتقام لهم، والآن انتقمنا لهم أخيرا. سيدي، وصلت للتو رسالة من يوم تطلب السلام. كانوا متغطرسين في الماضي، لكنهم الآن يكذبون. غدا سأقود قواتي إلى جونغو وأقبض على لينغ حيا، وأعيد زوجة الجنرال مو مقيدة له. يا لكم من حثالة، ما زلت تمزح في مثل هذا الوقت. تقترح هذه الرسالة اتفاقية عدم اعتداء رسمية لمدة 5 سنوات، لكنها في رأيي ليست سوى تكتيك تأخير مدبر. ما رأيك الصريح في هذا الأمر أيها الجنرال مو؟ في الحقيقة، الحكم عبر النهر ليس سيئا للغاية، مع أنني لا أعرف ما الذي يدبره ذلك الوغد العجوز سيما مع زوجتي. دائما ما أحتفظ بالأمور كما تروى عبر وسائل الإعلام. أعتقد أن رئيس الوزراء محق. في هذه الحالة، أعتقد أنه لن يكون لدي خيار سوى الموافقة على شروطه. مع ذلك، سيما جيو رجل معروف بخيانته ومكره. يجب أن نبقى على أهبة الاستعداد دائما. الجنرال مارك سيعود مرة أو سيقود كل عام قوات متنكرة في زي قبيلة الخندق لمضيقة الأراضي شمال النهر والتأكد من عدم وجودهم. في غضون 5 سنوات، بمجرد أن يعيد جيشنا تنظيم صفوفه وتصل قواتنا إلى ذروتها، سنطلق حملة لتهدئة لياو دونغ. The film was translated and narrated by M Media. أعطنا بعض البضائع. إنه ويلي. إذن، يبدو أن سيزيما العجوز الماكرة قد سرق مخططاتنا. يا إلهي، إن كان هذا صحيحا، فهل يعني ذلك أننا في خطر؟ صحيح. بالنظر إلى خبرتهم، أعتقد أنهم سيتمكنون بالتأكيد من بناء المزيد من الطائرات خلال السنوات ال5 القادمة. علينا التخطيط للحملة الشمالية مبكرا. إذا أطلقنا الحملة الشمالية الآن، فما هي العقبات التي ستواجهنا؟ لدينا عدد قليل من المخضرمين، والمجندون الجدد غير مدربين بشكل كاف، والأهم من ذلك أن الطرق المؤدية إلى شو لم تصلح بعد، ومؤننا غير كافية. إذا كان هذا هو الحال بالفعل، فعلينا حقا التفكير في اتخاذ مسار مختلف تماما. يا سيد مول،
هل خطتك سليمة؟ بناء طائرات مقاتلة أكثر تطورا. هل تشعر بالثقة؟ مع ذلك نحن بحاجة إلى كمية أكبر من المواد، وهذا يعني أن العملية ستستغرق وقتا أطول بكثير. اطمئن يا سيد مول، لن أدخر جهدا من الأمة بأسرها لمساعدتك. حسنا، سأترك هذا لك يا مستشار. علينا أن نحكم بجد واجتهاد، وأن نبذل قصارى جهدنا للبناء على إرثنا ورسم طريقنا نحو المستقبل. لم أتوقع قط أن يكون اللورد مو بهذه الموهبة الأدبية. من المؤسف حقا أنني لم أدرس الزراعة في الجامعة. لو استطعت حل مشكلة الأرز الهجين العالمي، ألن يكون ذلك الحل الأمثل لكل شيء؟ لكن دعونا نتجاوز هذا الآن، لنركز أولا وقبل كل شيء على معالجة مشكلتنا الحالية. في غضون عامين فقط، وبفضل تمويل نظامنا، أنتجنا عددا كبيرا من الأسلحة النارية، وسلحنا قواتنا جزئيا. علاوة على ذلك، يجري حاليا تطوير طائرات مقاتلة جديدة. أيها الجنرال مو، هذا الجهاز رائع حقا. إنه يصيب الهدف بدقة متناهية في كل مرة، وهو مريح للغاية، أفضل بكثير من رمحي. أيها الجنرال جيو، لقد زودناك بالرشاشات والبنادق والقنابل اليدوية، ولكن فقط لأن مخططات أسلحتنا لم تسرق. إذا تمكنوا من فك رموز تصاميمنا، فأنا بالتأكيد لا أريد أن أرى تكرارا لغزو تحالف الدول الثمان لبكينا. علينا الآن حل مشكلة ألواح النقش الإلكترونية. مع أن تقنية التصنيع الحالية لدينا لم تصل بعد إلى مستوى 2 نانومتر المتقدم، إلا أننا سنتمكن من جعل طائراتنا ذكية حقا طالما أننا قادرون على إنتاج رقائقنا الوظيفية الخاصة. ما الذي تحتاجه؟ دجاج، بطن، لحم خنزير، أو ربما بعض لحم الضأن. أنا متأكد من أننا نستطيع تدبير شيء ما. أيها الجنرال شيا، ما هو أروع مكان برأيك؟ في القبو. حسنا، اذهب واسترخي The film هناك was إذن. translated and فهمت، narrated لا by بأس M. Media. بذلك. تقرير. اقتحم جيش ليو متخفيا بغطاء قواته الجوية غانسو. سقطت غانسو. أين ذهب الجنرال واي؟ ماذا ذهب الجنرال؟ عفوا، ماذا قلت للتو؟ سألت لم. أتخيل أبدا أن ما كنت أخشاه سيحدث بالفعل. جيش ليو يفوقنا عددا في الطائرات بشكل واضح. لا نواجه مثل هذا الخطر الكبير. أيها المستشار، سيدي الكريم، أيها الجنرال مو، لقد بدأ العدو هجومه الكامل الآن. رئيس الوزراء، طائراتنا المقاتلة لا تزال في مرحلة الاختبار، وسيستغرق الإنتاج الضخم بعض الوقت. ما زلنا قادرين على خوض معركة ضد العدو، لكنني لست متأكدا تماما من قدرتنا على الصمود لمدة 3 أشهر. أيها المستشار، لدي اقتراح استراتيجي لك. سأقود بنفسي قواتنا الجوية لمواجهتهم في قتال جوي عنيف. يجب أن تركز كليا على القوات البرية لتوفير الوقت الكافي لتطوير الطائرات الحيوية. في غضون 3 أشهر سيكون لدينا 50 طائرة مقاتلة جديدة جاهزة للنشر. أتفهم خطورة هذا الموقف. تيشان بوانغ، استمع إلي جيدا. قد قواتك إلى الجبهة ودافع عن الحصن مهما كلف الأمر. يجب أن تمنح الجنرال مو الوقت الذي يحتاجه لتحقيق النصر. لقد استهنت أنت وجلالتك بقوات لياو. لقد أرسلت 200 طائرة جديدة إلى الجبهة. أسرع. هذه المرة أريد أن أرى دادو يسقط وأن أقبض على يوين ليا من يوجيان حيا. بأمرك. جيش لياو الآن على أبوابنا. سندافع عن دادو حتى الموت. من يستسلم يقطع رأسه. من يفر يقطع رأسه. من يعصي الأوامر يقطع رأسه. أيها الجنرال وانجي، قد قواتك لمرافقة جلالته إلى المدينة الجنوبية. لا تفشل بصفتك قائدا. فقد انقضت 3 أشهر كاملة. أيها الجنرال سيمو، يجب أن أقول إنك وفيت بوعدك لي. أيها رئيس الوزراء، عليك المغادرة فورا. وزراؤك ينتظرونك هنا. لن نسمح بتأخرك. سأعيش وأموت مع جيش وول العظيم. أيها المستشار، من فضلك. أيها رئيس الوزراء، طائراتهم الجديدة تتمتع بتفوق جوي كامل. قواتنا لا تملك أي فرصة. جميع طائرات لياو قد فقدت. سأقود قواتنا الجوية لضرب عاصمة لياو. حسنا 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 حسنا. إذن أنت يا جونغو،
لقد بذلت قصارى جهدك في هذه المهمة. أبلغنا بذلك الآن. يا جلالة الملك، إنها كارثة كاملة. طائرات العدو الحربية دخلت العاصمة. لا يمكننا صدها. يا جلالة الملك، ليو محكوم عليها بالفناء. يجب أن نتراجع الآن وإلا فات الأوان. أجل يا مولاي، يجب أن نتراجع فورا. انطلقوا جميعا. سأعيش وأموت مع ليو العظيم. أنا وحدي من يستطيع غزو عاصمة ليو. حبيبتي. يا حبيبتي، لقد وصلت أخيرا. أجل، لقد وصلت. أنا آسف جدا، لم أكن أريد أبدا أن ينتهي الأمر هكذا. حبيبتي، يا لك من حمقاء. لقد حاولت قتلك 3 مرات وفشلت في كل مرة. لم أتوقع أبدا أن تكوني أنت الفائزة. حبيبتي، لقد خسرت. أنا من خسرك. هل تتذكرين المستقبل المشرق الذي تخيلناه معا عندما كان والدك يحبسك في الزنزانة؟ بالطبع أتذكر. لقد انتهى. الفيلم إنه لأمر مؤسف. إنه لأمر مؤسف حقا أنني لا أستطيع الانتظار. يا حبيبتي الحلوة، يا حبيبتي الحلوة. إرادة التاريخ مهما حاولت تغييرها، سيعود كل شيء في النهاية إلى مساره الصحيح، تماما مثل ذلك الوغد العجوز سيما، سيقتلك في النهاية، وفي النهاية سيغرق العالم بأسره في البؤس. لا حيلة لي. لا أملك القدرة على تغيير أي شيء، لكنني أحبك حقا. سأنزل إليك الآن. لن تفعلي ذلك حقا، أليس كذلك؟ أحبك كثيرا.